بالهنا بم الهنا يا هنية، والتوت عيني على الشلبية، والتوت عيني على العارس بالأول، بالوجه السموح الابيض مدور. قلت له حبيبي ابن الكرامي، عيريني سيفك ليوم الكيواني. قال لي محلوف عسيفي ما بعيره، عير مسقط من بلاد اليماني. أنا عريفة سلمان الحايك من بلد ندور، من الأذى الناصري والعفولة. وقعدنا، أبوي كان مناورجي بالترين، شوفير بالترين، وينقل يعني، نقلنا على بسام، نقلنا على الشجرة، نقلنا على سمخ، على طبرية، على حيفا، وآخر شيء قعدنا ببلد الشيخ. من بلد الشيخ طلعنا بالهجر. لما نطلع على بلدنا على ندور، عمومتي هناك يعني رزق، بتعرف رزق الفلاحين، البيادر، السمسم، كيف قرن الفول، يضمموهن هيك مدورين وحطوهن على البيادر، يعملوهن هيك دويرة، بس هي باسكة كتوب السمسم. والقمح يحطوه يدرسوه. بعدين اللي يعني حواكير، نطلع على الحواكير، يعني تين، عنب، كل اشي. وفي اسمه بلدنا بندور اسمه الشرار، هذا جنب الشجرة، يروحوا النسوان جرار سودا مكللينها الكليل، وكيف حامين الجرة هيك معنقرينها هيك تعنقر، يعني بتقولي يمشوا مثل هون مستشفى الحكومة. شرار المي، هذا الشرار المي بير، هي حد الشجرة. ندور يعني بتروح للشجرة ماشي، يعني مثل هون بدك تقولوا فرن العربي. والمي كانت قريبة، يروحوا من ندور على المي يملوا. والصبايا بتعرفي انت مزنرين واشي لابسين لاي وحاملين جرار هيك عاوجينة، يملوا من البير ويطلعوا. بعدين في مغارة كمان من المغرب اللي بدوش ينزل على البير، في مغارة كبيرة تفوتي زي البحر، تغطي هالجرة وتمليها وتطلعي. شايفة خيتا؟ بعدين قالوا اسم الله مسكونة، صارت الناس يعني تتخايف، صارت تروح مع الزلام. ويانا قعدنا لما عاد صار الحي، احنا ما حضرنا حرب، قالوا يعني بده يصير حرب. ابوي ماخذ وحده من السرفند، قمنا طلعنا قبل الاجتياح. من هون لربه حبل الغيوة ممدود، من هون لربه بطلت احبه، شو يحكوا عني الناس بطلت احبه. من هون لبيروت حبل الغيوة ممدود، من هون لبيروت حبيبي تعفوت، هذا البيت إلنا حبيبي بفوت. يعني كتير كان بدك تقولي، كانت الناس تو على عطبرية، في حمام الريح، حمام المقلة نسبح، حمام البلسم، ويعني ونروح وننزل على البنط على البحر. شو سمك اللي سمك طبرية بجنن هيك السمكة. نروح عند اليهود، اسمه قبل ما تتهجروا. قبل ما نتهجر، هاي واحنا ببلد الشيخ كنتوا عايشين انتوا واليهود؟ احنا واليهود نروح نشرب عندهم خبز، خبز فرنجي، يذبحوا لحمه، ناكل لحمتين لحمتين، لكن يعني بدك تقولي احسن من الاسلام. لما بيذبحوا يعني بحللوا، بس هيك يسووا السكينة يذبحوها ياكلوها، اذا رجعت السكينة ما ياكلوها، يقولوا طريف. نروح نجيب كروش من عندي، يعني كنت واعية كثير. شجر زيتون والله يعملوا زيت، يعملوا زيتون، وبس يعني يخلصوا يكنشوها ويزبلوها بعيدن عنك ويقصقصوها، وهالتين يعملوا يقطفوه تين، يعملوا مدبس. اهلي ولاد عمي، نحوش الكوت في هيك قش يبقى بسر، يفردوا هالقش ويجيبوا هالتين يحوشوهن، نسقف الكوز 3 شقف هيك وهيك هيك، بتعمليه مدبس. يعني بنعمله نكبسه، نعمل نحط جوز، نحط ينسون، نحط اشي، يعني كثير يعملوا من النحل عسل، راس العسل بدك تقولي هيك، نعمل شراب، نعمل من الزيتون زيت، نعمل يعني كل شيء. هو الزيتون راس يعني الأولية كله. حجي انتم كان حدكم حد بيتكم بفلسطين كان عندكم زيتون؟ زيتون وتين وليمون ومشمش وشو بدي اقول لك انا من جميع الفواكه. طب انت هلا هون بلبنان بالمخيم كمان جيتي زرعتي زيتون حد البيت؟ زرعت زيتون وزرعت تين، كنا ناكل. ايه ليه؟ وكدنيا كانت مزروعة كله راح، عشان هي يعني نتساوى بالارض زيتوننا. بعدين عندك الميت لما بيموت بقطفوا له زيتون، بحطوا له اياه بالقبر. ليه؟ سبحانه بقدرته. زيتون عز عشان فلسطين. يعني شجرة الزيتون هي الأساس، هي يعني الأساس اللي هي شجرة شعار فلسطين. شعار فلسطين. كنا نعمل الشاي على الحطب، القهوة على الحطب، ونخبز على الحطب، يعني قضينا. وشوادر، احنا اعطوني انا شادرة تنزوعة، هذا صغير والله ما بزل عليكي. هاي بالمية ومية. بالمية ومية. لما اتجوزت 3 ايام خطبوني وقعدوني على مخدة، انصمدت على مخدة. اذا واحد ما في محكمة كانوا يكتبوا الكتاب براني، كتبوا لي الكتاب ولا بعرفه ولا بعرفني، ما عم بحكي لك، اخذوني واتجوزت. وكان حالتنا الله يرحمه والله قلت لها اعجل لك، اعجل لاول وحده اهرقهن، ارد اعجل للثاني، لا افطر عند وحده واتغدى عند وحده. كانت يعني ها يعني شو بدي اقول لك، انا طلعنا يعني اللي ود اللي ينزل يكسح بالبحر بصيده، ايام يلاقي ايام يطلع ماشي، ينزل من المية ومية عين الحلوة على الغزيه مع واحد معمر يحمل كل حجر هيك بربع ليرة ليجيب دخان. يعني قضينا، اقول لك ما قضيناش والحمد لله. لما كبروا اولادي وراحت هالشوادر ونزلنا هون عين الحلوة، عمرنا بركيات زينكو، قعدنا 30 سنة تحت الزينكو. يعني قلنا معمرين هذا البيت عقب الاجتياح شي 15 سنة، لمن الله اعطانا وشحتوا والله ما شفتي بيتنا ما صبنا، عمر لنا هالبيت وقعدنا. بعدين رحت انا على حيفا، كنت اروح مع بلد الشيخ على الهدار قبل ما تطلعوا من فلسطين. قبل ما نطلع، شو هدار؟ والله كأنه متهيئ قدامي هدار الدرج مثل هون وهون، تطلعي على هالدرج وهالمنظر الهدار قبال هالبحر. يعني فلسطين الله ما يبارك لهم والله. لما هيك بيجوا على بالي بقول يا ريت اولادنا عاشوا بهالنعمه، يعني نعمه، بس احنا هون عايشين مش عايشين. بالهنا بم الهنا يا هنيه، والتوت عيني على الشلبيه، والتوت عيني على العارس بالاول، بالوجه السموح الابيض مدور. قلت له حبيبي ابن الكرامي، عيريني سيفك ليوم الكيواني. قال لي محلوف عسيفي ما بعيره، عير مسقط من بلاد اليماني. خلص.